شعب مصر العظيم، أبناء الوطن الكريم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قبل أن أبدأ كلمتي للإعلان عن نتائج انتخابات جولة الإعادة للدوائر 19، أجد لزاما علي بالأصالة عن نفسي وبالنيابة عن زملائي أعضاء مجلس إدارة الهيئة الوطنية للانتخابات وجهازها التنفيذي والعاملين بالهيئة أن أتقدم بخالص العزاء والمواساة لأسرة شهيدة الواجب الزميلة سهام صبري الأنصاري، رئيس النيابة بهيئة النيابة الإدارية، التي وافتها المنية إثر حادث سير أليم بعد انتهائها من عملها في الإشراف على اللجنة الفرعية رقم 45 التابعة للدائرة الأولى مركز قنا. لقد كانت الفقيدة نموذجاً في النزاهة والتفاني في أداء الواجب الوطني، وكانت خير من يؤتمن على العمل، وعزاؤنا أنها أدت الأمانة وتركت وراءها سيرة طيبة تغمدها الله بواسع رحمته وأسكنها فسيح جناته. أدعو الحضور للوقوف دقيقة حداداً على روحها الزكية.